عاش مسيلمة. يا رجال الله، الصبر الصبر، رهبان في الليل، أسود في ساحات الوغى، جيش فيه القعقاع لن يهزم أبدا. إنما أنا جزء في جيش الإسلام، وطنت نفسي على الجهاد في سبيل الله. وها هم إخوتنا ولله الحمد، هزموا الفتنة في البحرين وعمان واليمن. قررت أن أضربهم ضربة قاصبة تردعهم مرة واحدة عن غيهم وشرورهم. ما أتيت من مدينة رسول الله عليه الصلاة والسلام لأجلس في خيمة أتفرج على مصارع المسلمين، ما أتيت إلا وأنا أدعو الله أن أغمد سيفي في نحر عدو الله. شهداء موتى